وكنمشي وقلبي فرحان والبركة ديما كتكون. يا مزوار يا همام. البركة ديالكم يا شرفاء. لهذا كتعرفوا شنو نهار 4 سبتمبر شنو خصنا نديرو؟ خصنا نوضعوا العلامة على حمامتين. الحمامة. حمامتين. نضع العلامة على الحمامة. رمز الاستقامة. رمز الاستقامة ورمز الكرامة ورمز الشهامة. رمزكم انتوما، لأنكم انتوما أهل الشهامة، أهل الكرامة وأهل الاستقامة. تحية لكم، تحية لكم. شوفوا هاد الشباب اللي واقفين، شوفوا هاد النخبة وهاد الوجوه. هادي وجوه غتشرفكم إن شاء الله، غتشرفكم وغتخدمكم وغتكون إلى جانبكم وغتمشي بهاد المدينة وبهاد الجهة إلى الاتجاه اللي خصها تمشي فيه، أي خدمة الصالح العام وخدمة مصلحة المواطن. تحية لكم من القلب إلى القلب.